السلام عليكم. في هاد لا فيديو اللي سميتو سيميتري اي ترانسلاسيون. الفكره هو انه غتكون عندنا واحد الفونكسيون اف، غنكون درنا تكون ديجا درتي واحد ليتود ديال واحد الفونكسيون اف ودرنا تخصينا لا كورب. غادي نقدروا نستنتجوا لا كورب دي زوطخ فونكسيون اللي كتكون عندهم واحد العلاقه مع لا فونكسيون اف. دونك هاد لي فونكسيون اللي غيكونوا عندنا هما الاولى غتكون عندنا جي دو اكس كتساوي ناقص اف دو اكس. الثانية غتكون هي اش دو اكس كتساوي اف ديال ناقص اكس. الثالثة غتكون عندنا اف دو اكس زائد واحد بي. والرابعة غتكون عندنا اف دو اكس كتساوي اف اكس ديال اكس زائد ا. خامسة غتكون بين الثالثة والرابعة هي اف اكس ديال اكس زائد بي زائد ا وعاد كنزيدو بي من بعد. دونك نبداو بالاولى ديال جي دو اكس كتساوي ناقص اف دو اكس. دونك سواء اف اون فونكسيون نيميريك و دي اف سون انسومبل ديفينيسيون و سي اف ساكور دون ان روبير اورتونومي. دونك كيما قلت لكم في الاول تكون عندك واحد الفونكسيون درتي ليتود ديالها تراسيتي لا كورب، غايقول لك استنتج لا كورب ديال جي ديفيني باغ جي دو اكس ايكالا ناقص اف دو اكس. انت ما غاديش تعاود ليتود من الاول، غادي تحاول تستنتجها مباشره. دونك اول حاجه عندنا جي دو اكس كتساوي ناقص اف دو اكس لونسومبل ديفينيسيون. هنا لونسومبل ديفينيسيون الا بغينا نحسبو كيفاش نحددو لونسومبل ديال جي هو نشوفو فوقاش كنحسبو. نقدرو نحسبو جي دو اكس. دونك جي دي اكس اكزيست الا كانت اف دو اكس اكزيست والعكس. دونك راه عندهم نفس لونسومبل ديفينيسيون. بالنسبه لاكورب كنلاحظوا باللي عندنا في لو ميم اكس ولكن لي زيماج تيكونوا سيميتريك بارابور ا زيرو. دونك لا كورب ديال جي غيكون هو السيميتري ديال سي اف بارابور ا لاكس دي زابسيس. دونك في نفس اكس اللي تيكونوا في لاكس دي زابسيس لي زيماج تيكونوا سيميتريك بارابور ا لاكس دي زابسيس. دونك شنو سي جي غيكون هو سيميتري. ليكزامبل هنايا عندنا لا كورب ديال فونكسيون اف وبغينا نحسبو نتراسيو لا كورب ديال فونكسيون جي دو اكس كتساوي ناقص دو اكس. غنديرو السيميتري ديالو بارابور لاكس دي زابسيس. دونك عندنا جي دو اكس هي ناقص اف دو اكس. ديريكتومون نقدر نقولو ان سي جي هو السيميتري ديال سي اف بارابور ا لاكس دي زابسيس وكنشدو هذا كنقلبو. دونك هذا عندنا هنايا سي اف وهذا سي جي. ليكزامبل الثاني هو عندنا اش دو اكس كتساوي اف ديال ناقص اكس. في الاول ناقص اف دو اكس دابا اف ديال ناقص اكس. دونك عندنا اف فونكسيون نيميريك و دي اف سون لونسومبل ديفينيسيون سا اف لا كورب. وعندنا لا فونكسيون اش ديفيني باغ اش دو اكس ايكالا اف ديال ناقص اكس. اول حاجه شنو هي لونسومبل ديفينيسيون ديال اش. دونك باش نحسبو اش دو اكس خصنا نقدروا نحسبوا اف ديال ناقص اكس وبالتالي لونسومبل ديفينيسيون ديال اش هما لي غيال تيلكو موان اكس ابارتيان دو اف. يعني فوقاش هما لي اكس كنتمي ار بحيث اف ناقص اكس اكزيست. حيت الا كانت اف ناقص اكس اكزيست راه اش دو اكس اكزيست. بالنسبه لا كورب ديال اش دونك انا غنلاحظوا العكس ديال الاول. كانت في الاول عندنا لو ميم اكس ولي زعما تيكونوا اوبوزي. هنا عندنا لا، هنا عندنا اكس و موان اكس. دونك فاش يكون عندنا اكس و موان اكس دونك راه هما سيميتريك بارابور ا زيرو وعندهم نفس ليماج. وبالتالي لا كورب ديال سي اش غيكون هو السيميتري ديال سي اف بارابور ا لاكس دي زوردوني. وبالتالي هنا كاكزومبل عندنا هنايا لا كورب ديال فونكسيون اف. غنبغيو نتخاسيو لا كورب ديال فونكسيون اش كتساوي اف ناقص اكس. كنتخاسيو كنديرو سيميتري بارابور ا لاكس دي زوردوني. دونك عندنا هذا هو هنا. دونك هاد لابارتي هادي اللي هنا السيمتري ديالها هو هذا ولا بارتي هادي اللي هادي السيمتري ديالها هو بهاد الجهه هادي. عندنا التيب الثاني هو فاش كتكون عندنا واحد فونكسيون اف دو اكس كنزيدو عليها واحد كونستانت بي. دونك لي زيماج كنزيدو لهم واحد كونستانت بي. عندنا نفس لي دوني عندنا اف بالنسبه عندنا فونكسيون ك ديفيني باغ اف دو اكس زائد بي.
لونسومبل ديفينيسيوني بصح حيت هنايا بي ما كتبدل والو. باش نحسبو كادو اكس يكفي نحسبو اف دو اكس، راه نفس لونسومبل ديفينيسيون. بالنسبه لاكورب هنا كنلاحظوا باللي في لو ميم اكس شنو العلاقه بين لي زيماج، هو ان ديك ليماج ديال اف كنزيدو على واحد العدد بي دائما، لما تكون عندنا اف كنزيدو بي. وهذه شنو فهمتي شنو كتعني جيومتريكمون؟ كتعني ان داك ليماج كنزيدو على واحد بي، اما كنطلعو الفوق الا كان بي بوزيتيف، ولا كنهبطو لتحت الا كان بي نيجاتيف. دونك شنو غيكون هو هاد السيكا؟ غيكون هو ترانسلاسيون فيرتيكال ديال سي اف دو فيكتور بي جي. ترانسلاسيون فيرتيكال يعني كنطلعو الفوق او كنهبطو لتحت بالفيكتور بي جي. الا زدنا كانت بي بوزيتيف راه غنطلعو الفوق، الا كانت بي نيجاتيف غادي يهبط لتحت. دونك هنا عطيني لي اكزومبل. عندنا لا كورب ديال فونكسيون اف، وغادي نتراسيو لا كورب ديال فونكسيون اف دو اكس، اش دو اكس كتساوي اف دو اكس ناقص 3. دونك بالزرق لا كورب ديال اف، ولا كورب ديال اش ديال كا شدو هذا وكنهبطوه لتحت بناقص 3. دونك هنا واخا هذا ما نورمالمون في النيفو ما يكونش لي فونكسيون بهذا الشكل، ولكن انا حاولت نديرو هكا باش يبان لك كيفاش انه كيفاش يجي ترانسلاس. دونك الفكره هو كنهبطوه لتحت بناقص 3، كون كان زائد 3 ولا زائد 5 غيطلع الفوق. دونك شنو لاحظتوا بلا ما نعاودو الدراسه من الاول، ابتداء من لاكور ديال اف كنديرو له واحد ترانسلاسيون دو فيكتور ناقص 3 جي، حيت عندنا هنايا جي وعندنا فاكتيزابسيس اي. التيب الرابع لهنا عندنا ماشي غتكون ا زائد الداخل، وبالتالي عندنا هنايا نفس لي دوني، عندنا اف بالنسبه وعندنا ال ديفيني هي اف دو اكس زائد ا بالنسبه لونسومبل ديفينيسيون. راه بوغ كالكولي اي دو اكس خصنا نقدروا نحسبوا اف ديال اكس زائد ا، يعني بوغ كو ال اي دو اكس اكزيست خص اف اكس زائد ا تكون اكزيست. دونك ديريكتومون لونسومبل ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ال هي لا فونكسيون هما لي بارتي ريال بحيث اكس زائد ا خصو ينتمي لدى اف. يعني شنو هما لي ريال بحيث اف ديال اكس زائد ا اكزيست. بالنسبه لا كورب ديال ال هو غيكون شويه مختلف بحال الاخر، ولكن شويه مختلف عليه. دونك هنايا في الاول كنا كنديرو ترانسلاسيون فيغ فيرتيكال، دابا غنديرو ترانسلاسيون اوريزونتال. دونك هنا غير هو الفرق هو غنديرو ناقص ا اي، هنا الا كانت ا بوزيتيف غنديرو ترانسلاسيون فيغ لا غوش، الا كان ا نيجاتيف ترانسلاسيون فيغ لا دروات. وعلاش؟ لان فاش غنحسبو نجي نحسبو ال ديال زيرو مثلا، الا كان زيرو بصاتو ان اف دو ا اكزيست، باش نحسبو ال زيرو، ال زيرو راه هو اف دو ا، وبالتالي كاين واحد ديكالاج غيكون ا غوش. عندنا هنايا لاكور ديال فونكسيون اف هو هذا، وغنتراسيو لاكور ديال لا فونكسيون ال حيت كتساوي اف ديال اكس زائد جوج. دونك هنا زائد جوج، دونك ترانسلاسيون ناقص جوج اي غندو كنحجزوه على اليسار بجوج. دونك هنا كنلاحظوا بلي مثلا الا بغينا نحسبوا ليماج ديال جوج اف دو، اف دو راه هي ال ديال زيرو. فين هي اف دو؟ ها هي دو، هي هادي، و ال زيرو ها هو زيرو هي هادي. عندهم نفس كنلاحظوا عندهم نفس ليماج، نفس النقط اللي خديتيهم. خذ مثلا هاد النقطه هادي غتكون مثلا 1.8، هذا 1.8 اف ليماج ديالها باغ اف غتكون هنا، ولكن شنو كيقابلها هادشي اف 1.8 زائد جوج غتجيك وحده اخرى لهنايا. المهم الفكره هو ان اكس زائد جوج كنديرو ترانسلاسيون فيغ لا غوش افيك لا فيكتور ناقص جوج اي. الثالثه او الخامسه غنشوفوهم بجوجهم. عندنا فونكسيون اف، فونكسيون تي كتساوي اف اكس زائد ا زائد بي. دونك نفس لي دوني عندنا لا فونكسيون اف و لونسومبل ديفينيسيون، وعندنا سي اف لاكور ديالها دو زان اوروبير اورتوغونال. وعندنا لا فونكسيون تي ديفيني باغ اف دو اكس زائد ا زائد بي. بالنسبه
لونسيبل ديفينيسيون راه بحال اللي قبل. دونك خص هو اللي غيال بحيث اكس زائد ا ينتمي لدي اف، يعني اف اكس زائد ا خص يكون دي اكزيست. بالنسبه لاكوب غنديرو ليهم بجوجهم. عندنا هاد زائد ا كتعطينا لا ترانسلاسيون ناقص ا اي، وهاد زائد بي ترانسلاسيون بي جي. دونك نجمعوهم بجوجهم، غنديرو ترانسلاسيون فيغ لا غوش ou bien vers la droite، المهم هوريزونتال و ترانسلاسيون فيرتيكال بجوجهم. شوف ليكزامبل، عندنا نفس ليكزامبل، عندنا لا فونكسيون اف لا كورب ديالها هو هذا. غنشوفو عندنا لا فونكسيون تي كتساوي اف اكس زائد جوج ناقص 3. دونك هاد ناقص زائد جوج غتعطينا ترانسلاسيون فيغ لا غوش بناقص جوج، وهاد ناقص 3 تخلينا نهبطوه لتحت بناقص 3. وبالنسبه لي زابليكاسيون اللي غنشوفو من بعد، غنشوفو ديال لي غنشوفو لي بارابول. غتكون في الاول عندنا واحد الفونكسيون اف جوج اكس او كاري ولا اكس او كاري ولا 3 اكس او كاري، لاكوب ديالهم دائما تيكون بهذا الشكل هذا. غنشوفو كيفاش انطلاقا من هاد لاكوب غنستنتجو لاكوب ديال الفونكسيون اللي كتكون جوج اكس او كاري زائد 3 اكس ناقص 5 ولا 4 اكس، ولا اون جينيرال ديال لا فونكسيون ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي. غنستنتجوها انطلاقا من لاكوب ديال الفونكسيون ا اكس او كاري. عاوتاني بالنسبه لي زيبربول، حتى هنايا غتكون عندنا لاكورب ديال واحد الفونكسيون 3 على اكس او بيان ا على اكس. غنشوفو كيفاش غنستنتجو لي كورب ديال الفونكسيون اللي كيكونوا على هذا الشكل هادو هوموغرافيك. ندير لهم واحد ترانسفورماسيون وغنبقاو نستنتجو بلي ان هاد لاكورب ديال لا فونكسيون جي غيكون واحد ترانسلاسيون ديال لاكورب الاولاني اللي هو بالخضر. ديك الساعه بالنسبه لي فيكتور ا ديتيرميني بعد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.